والله يقطع كل هماز لماز. مصنع الشتله زبون الظليمه. لو جازت نفوس الرياجيل ما جاز يوم يبراسه مثل راس البهيمه. في سباق كسب الطيب والعز ما فاز. ولا فالح حله في الصفات الدميمه. دايم على الخيبه ينقز تنقاز ما تنه الا كاس بالله غنيمه. شور المراه ما هو جايب له انجاز ما جاب له غير الرداء والهزيمه. ليته اليوم حاز واهل الوفاء حاز من شان ترتاح العقوبه الهزيمه. الرجل لما صار بالعقل يمتاز لو خسرت فيه ذبحه التميمه. يا الطيبين الصيت ما عاد يعتاز اقول مثله ليت امه عقيمه. لكن بنبحث في فتاوي بن باز يمكن ذكاته ما تصنف جنيه.